قال لك اللي فاتك باللبس فوتوا بالنظافة. فوتوا بالنظافة. اي واللي فاتك بالعبادة فوتوا بالطاعة. واللي فاتك بالمال فوتوا بالقناعة. قناعة. واحد جوج الناس ما فيهم قناعة. عايشين واكلين شاربين ما خاصهم تقرينا. بحال داك اللي قاعد وسط الذهب ويقول لولادو الله يبدل الساعة بأخرى. بغى يمشي للحبس. بالزلط. بالزلط. واحد جوج ما فيهم قناعة. قال واش غنديرو؟ هاد البلاد ما هزاناش. غنترافقو أنا وياك غنخوو البلاد. مثلا نمشيو لفرنسا ولا الطاليان ولا كذا. المهم نخوو هذيك البلاد. المهم نخوو هاد البلاد ما تتقانعش ما دايراني لا والو. قال لي واخا الصباح ان شاء الله دقوا عليا في الليل تاع العيالات ما نسيقوهم خبار. وغنزيدو حتى واحد ما يجيب خبارنا. السروية. السروية. نوضو قبل ما ينوض بالرارج. ايوا هذاك الشيء اللي دار. جا دق عليه كل واحد حاتي على صاقو الصاك ديالو غاديين يتحلبدو. تفاتوا الديور باش ما يسمعهم حدش. زادوا مع الايام مع الطريق. كانوا بكريك ما كاين لا دواب لا والو. الناس كيمشوا على رجليهم كثر من اللازم. سير من هنا سير هنا سير هنا سير من هنا. جاو قعدوا حدا واحد البير. ما الدنيا جات على قدامهم وتصرفت لهم الويز. اي اي ذهب. ذهب مسكين الويز كاركور تاع الويز. اش هادشي ما اش هادشي ربي كرمنا يا كان اللي قلت لك يلا. الاخر يقول انا اللي جبتك اش تكون بقينا في هذيك البلاد خاليه كون حنا بقينا في وقاره. تحركوا ترزقوا. وجمع لي هادشي بدا يجمعوا ويتلاهتوا حتى اللي بقى جمعوه بترابو. الله يحفظ القناعه ما كاينه. والو. قال لي اش غدير؟ انا غنبقى حدا هاد البير وانت هز واحد الويزه اردي اصرف علينا في الفيلاج وجيب لنا ما ناكلو بعدا نعرقوها والعتاق يدير ملاق. الراجل غادي مسكين كيلو حنبر بعاق. بديك الفرحه. ايوا سال عاد القزار خاد منه قال يضرب واحد كيلو ونص على اللحم. ضرب لي كيلو ونص على اللحم. قال لي صابوا لي كفته. صابوا لي كفته السيد سخون. ايوا شواه جاب الديسير والمناضه والخبز. ويا طيح لي واحد الفكره شيطانيه. لطيف. قال غنعرق انا هنا وندير لي السم في الباقي نصفيها ليه وندير الامانه بوحدي. انا شفتو عاد بزز كاع ما كان بغا يجي. داك اللي قعد حدا البيرات قال. قال غايجي غنقول ليه هود جبد لي موي غنغسل غاي هود نسيب عليه المعرض نصفيها ليه. كله ونيتو. كله ونيتو ندير امانه ونزيد في حالاتي. هذاك جايب فرحان جايب السم وجاي. قال لي السيد هود هود جبد لينا مويها بالفرحات عليه. هود غياق هذاك هود هذاك المعرض سيبوا لي في البير. الله الله قتلو. صفها لي. ملي صفها لي وسالا قال تعال بعدا نعرقها ونجمع الامانه ونزيد. اكل الدغمه الاولى والثانيه طاح حداه. كوك مات. مات هذاك مات في البير وهذا مات حدا البير. الدنيا تصرفت في حالها وزادت. لقيت واحد الحكيم جاي في الطريق. قالت لي تم في راسك شو؟ قال مالك يا بنتي كديري على الفضيح. قالت لي راه واحد جوج هدرت ليهم وهدرت ليهم وهدرت ليهم وهدرت ليهم. قال لي انت كلبه الله يسلطك على الكلاب اللي ما ياكلوا فيك ما يشربوا بحال هذوك الجوج. يلا هذاك ما كل وهذاك ما شرب. وتحازيتنا مشات مع الواد الواد وبقينا قاعدين مع الناس زواد. والسلام عليكم ورحمة الله.